ما شاء الله تبارك الله. الحين ندخل الميلس ونشوف شو اللي بيطلع لهم. يا سلام سلم. كل عام وانتم بخير. يلا شيل لك واحد، يلا تعال منصور شيل لك واحد، يلا واحد بس، يلا ها شيل لك واحد، يلا ها ها فروخ فروخ. يا سلام. تابي تابي ها تابي. بس واحد، إيه، بس واحد فرخ. ها حقل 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 منو تم منو تم؟ ها شيل شيل هنا. عط عط، ما طلع لك شيء؟ يلا دور، يلا شيل لك شيل لك. اوه طلعت لي 10. رد على هذه. الحرام. يلا ما شاء الله. هني عاد التعبئه، هني عاد التعبئه. شو طلع لك؟ طلع لي فلوس فلوس طلع لي. ما شاء الله ابو حميد، ابو حميد يستاهل يستاهل يستاهل. شكرا. بعد ما تخلص من الدق، وين lovely؟ lovely شو هذا؟ cookies. lovely cookies. هذا مقلوب اخوي. رقم واحد. الحين دعاية صح؟ نعم. تعال قاعد. ما شاء الله والله انه خطير، والله انه خطير. خلاص انزله. بالعافية بالعافية بالعافية. ما شاء الله. طبعا هذا ابوي وهي اخواني عزوتي الله يحفظهم، وبالعافيه بالعافية. وانتم بالاكرام، وانتم بالاكرام. ما شاء الله الطيبين الطيبين. قوم من عبود، يا هلا ومرحبا. ما شاء الله تبارك الله، اهلنا وربعنا واخواننا. ما شاء الله متواجدين عند مصبح البريكي. مرحبا السلام، الله يحييك. وهذا هذا السمي. ابو هير، هذا ابو هير بعد مصبح السمي. مسمينه على مصبح. ونعم الله يجزيك خير. من الاخلاق والمعرفة ما شاء الله. عرفناك على الطيب وسعيد والكرم. ما عليك زود، الله يسلمك. الله يحفظك بارك ويعزك. عيدك وكل عام وانت بخير، صحة وسلامه على الجميع ان شاء الله. ام العايدين والسامين. الله يطول عمرك. حمدان. ما شاء الله تبارك الله. شو اخبارك؟ قول مبارك عيدكم. ما شاء الله ياسين. قوم البريكي الله يحفظهم. ما شاء الله تبارك. ميلس سليمان الزيودي. ولا عزمته في العرس ولا شيء. لا لا والله. افا افا كيف ما عزمك افا؟ والله اني عازم في عرس عزيمتنا. ترك بخيل عرفت؟ لا ما تبحث كلهم يوم. بخبر عن سعيد بن لا حق. الله الله، طاح المعرس، طاح في القفص طاح. جزاك الله خير. والله احنا جايين نسلم على ابو صالح الله يخليك. قهوة شوية؟ ما نبغى قهوة. شوفك على القهوة. ما شاء الله تبارك الله. ميلس عبد الله علي ريل عمتي الله يحفظه، الله يحفظ شوابنا. وهذا ابو سعيد يحييكم وكل عام وانتم بخير. يا هلا ومرحبا. والفجيرة ترد الروح بعد نظر. ما شاء الله تبارك الله. شوف يا سلام يا سلام، اول المعازيم واصلين. الله يبارك. ابو سعيد يا سلام عليك ابو سعيد. شوف شوف شوف، هني المستخبي بعد، هنا ما حد بعده. شوف الجلسة الملكية. شغل شغل هني شغل. يا سلام يا سلام. بس بعد الغداء بيتم الهجوم في هذه المنطقة. هني بتكون أرض المعركة. في خاطري آكل لحيمة، مدري مقلقل ولا تنور. تنور. ولا يلا محمد بسم الله. شيل شيل الحديدة الحديدة. الله بالنور والسرور. ما شاء الله ما زلنا مستمرين نسلم على اهلنا وربعنا واخواننا وشوابنا، الله يحفظهم. شوف وين ما شاء الله في هذه الرمول لنا اهل ولنا اصدقاء، الله يحفظهم ويطول في اعمارهم يا رب العالمين.